رح نساوي أكلة اسمها ملفوف باذنجان. أول شي أنا عندي الباذنجان قطعته هيك وبدي أقليه لحتى يستوي. قبل ما يستوي الباذنجان أنا هون عندي لحمة مفرومة، حضيف لها بصلة، ملح، فلفل، ورشة 7 بهارات. بعد ما دعكتها منيح حاتركها حطها بالبراد لبين ما يستوي الباذنجان. بعد ما استوى عندي الباذنجان حبلش بتشكيله. بعمل مثل الكفتة، هلا بعد ما لفيتهم قطعت شرايح بندورة بدي احطها بيناتهم. هلا بدنا نجهز الصوص سوا. زيت نباتي، ضفنا معلقة كبيرة من رب البندورة، شوي بالزيت، حضيف عليهم عصير البندورة، كاسة مي، واتركهم يتسبكوا مع بعض شوي. غلوا مع بعض ححط الملح، فلفل، ورشة صغيرة قرفة. بعد ما جهز عنا الصوص بدي احطه فوق الباذنجان. بعد ما حطيتها حغطيها بالقشير. هلا ححطها بالفرن على حرارة 180 ل 40 دقيقة.